السلام عليكم ورحمة تعالى وبركاته. أزول فلاون. Toujours انا نقعد la dernière كيما يقول واحد. واش نقول لكم خاوتي، والله غير راني في الكوزينه، ما قدرتش ندخل ال chambre. راني غير هنا درت الحوت هذا والاخر اسمه. واليوم الاربعاء روح قضيت خاوتي. Voilà، حابة نقول لكم باش نديرو في الكوشه. راني نحيت له كاع الاخر الزايد هذاك وغسلته bien. وهنايا راني درت الزيت ودرت شوية القارص، فلفل، درت الاخر اسمه جنجبيل، درت الاخر هذاك تاع الحوت، كيفاش يقولوا له، والله نسيتو. ها يروح لي، والله غير يروح لي. كمون، كمون، voilà كمون. حندير درك توم، d'accord. ندير هنايا توم وندير شوية كيما يقول الاخر، وندير شوية هكا. ما عنديش، ما لقيتش هنايا في ال marché، والله ما لقيت يا خاوتي. درك حتى الغدوه ان شاء الله نروح نشري جديد déjà باش ناكلو انايا مع الكرافس. ما لقيت الكرافس، ما لقيت والو، d'accord خاوتي، والله ما لقيت والو. هادي باش نديرهم، نزيد الثوم، d'accord خاوتي. حنزيد الثوم هدايا دروك وندير نعمر هاد الحوته كاع هيديك درك. بصح ماشي دروك parce que راني ندير في الفلفل، d'accord خاوتي. Voilà خاوتي، وانا ندير في la tomate، d'accord. هاي la tomate تاعي راهي طيب، والفلفل تاعي راه في الكوشة راهي طيب. ومن بعد ان شاء الله كي تنحى ديك الفلفل والاخر، ومن بعد نزيد ندير حوته هادي، d'accord خاوتي. شوفوا درك واش درت، خلاص كملت، d'accord خاوتي. انا درت الثوم، d'accord. درك واش حندير لها؟ نشلحها كاع يديك، نشلحها وباش كيفاش يدخل كاع هدايا الاخر فيها، هاد les épices هادو ما كاع، d'accord خاوتي. الفلفل تاعي هنايا كيفاش نديرلو، d'accord. Donc هاو يطيب هنايا، يعني درتو هنايا باش يتشوى. انا نحب الفلفل يتشوى خاوتي، d'accord. هذه هي اللي نحبها انايا. قضيت اليوم شويه، جبت شوية تفاح، d'accord. راني جبت شوية تفاح، جبت شوية الاخر اسمه كيفاش نقولوا دلع، مانيش عارفه في البلاد الا كاين ولا ما كانش. راني وجدت الفطور تاعي، راني والله ما فطرت، d'accord خاوتي. المهم درك راني نحادو ما كاع الفريجيدير ونسقم هذيك الحوته ونرجع لي. شوفوا خاوتي، والله غير عييت على جالكم ندير مستحيل. والله العظيم غير عييت خاوتي، بصح على جالكم ندير مستحيل. شوف انايا درك راني حليتها كاع يديك. Voilà، هذه حبيت ندير نخليها كالشباحه في ال plat. دوك جات مغسوله مسقمه، انا كملتها كاع غسلت، d'accord. وانا واش ندير؟ هاي ندير معاكم، ندير شوية les épices معاكم، d'accord خاوتي. ندير لها هكايا كاع يديك، voilà. نعمر لها كاع هكا ونعمر لها راسها، d'accord خاوتي. ونخليها غير في ال plat هادي صغيره، ما نديرها والو خاوتي. انايا ما ندير لها ni طوماطيش ni بصل ni، ما نحبها هكايا برك. انا نحب هكا ناكلها برك، ما نحبش انايا كاع البصل هذاك والاخر، والله ما نحبهم خاوتي. donc حنا نديرها هكايا خاوتي ونعمرها كاع هكايا. درت لها ملح باش تجي مالحه، d'accord خاوتي. سمحوا لي ما درتش les gants، normalement لا غير عندي les gants بصح ما درتش، d'accord خاوتي. نديرها هكايا برك voilà، ونخليها ونغطيها ولا ما نغطيهاش، نديرها دقيقة طيب، d'accord خاوتي. Voilà خاوتي، ومن بعد نرجع لكم ونمسح l'assiette هادي ونرجع لكم ان شاء الله. نزيد لها شوية الزيت bien sûr. ان شاء الله هكا تعجبكم ان شاء الله. ولا غير نسيت اخوتي ما درت لها شوية la moutarde، d'accord. لازم نديرها هكا كي طيب برك. نسيت خلاص، عييت عييت والله غير عييت. البارح ملي خرجت على الصباح دخلت على 5، والله غير عييت خاوتي. رجليا وجعوني، معليش يحبط كاع هدايا. درك انا واش ندير لها؟ ندير لها شوية الزبدة هكايا هكايا برك، معليش طيب البنه تاع الزبدة، ما نكثر لهاش الزيت، d'accord خاوتي. Voilà خاوتي، راهي تسقمت. نتلاقاو من بعد ان شاء الله. Merci beaucoup.